سيدي عمر تيبازا. هذه سيدي عمر تيبازا كي درت لكم البارح فيديو تاع خروبه خوتي، تاع خروبه تاع بومرداس. وحده كتبت لي voilà التعليق تاعها، كتبت لي قالت لي روح شوف سيدي عمر. Eh ben خاوتي شوفوا la ville تاع سيدي عمر تاني ما شاء الله، تبان لي واقيلا صغيرة شوية على خروبه ولا كيف كيف، والله كيف كيف. الحاج موسى، موسى الحاج. شوفوا خوتي سيدي عمر، ما فهمتش انا بيديروا فيها بلعاني ولا كيفاش، سوا راهم يبنيو في البنيان عند فم سبع، سوا راهم يجيبوا فم سبع ويحطوه عند البنيان. انا والله ما فهمت خوتي. هاوليك barrage تاع سيدي عمر، هاو ال barrage، وهاي ليك سيدي عمر، هاي ليك. شوف la cité هادية هي الاولى. شوف كاين cité باطيمات، باطيمات. ناس سيدي عمر اكتبوا لنا حاجة الا راكم هنا. عندهم ستاد ما شاء الله، عندهم وقيله وزين هنايا ولا ما على باليش، درت فيها طلة قبل ما ندير الفيديو. والله يا خالتي غير ما فهمت، كاش اختصاصيين هنايا في السدود وكذا. وخالتي خلونا من هذيك تاع وناشف ما فيهش الماء، شايف واش قطعتوا رحمة ربي ولا ما كاش شتا، ما طيح شتا ولا كيفاش؟ ايه قادر ربي يعطي لها رعدة شابة يتعمروا السدود، قدارة قادر يتعمر. ايه هذا سيدي عبد اسمه سيدي عمر يتعمر. ايه هادي راك تشوف déjà ويبان هنا معمر، هذا ça dépend وقتاش دار ال mise à jour ال Maps. Mais l'essentiel فهموني خاوتي، قلت لكم est-ce que جابوا سبع حطوه عند ال village ولا بناو ال village هذايا عند فم سبع؟ هكذا خاوتي، ربي يجعل الخير. السلام عليكم.